نتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. اول ديال زافول عاوتاني هذه لا فيديو تسالي ان كولابوراسيون مع زافول. بون صيفطوا لي كيلكو تروك، بون اختاريت كيلكو تروك اللي هما صيفطوهم لي باغ لا سويت. بون لا فيديو صراحه كان خاصني نديرها هذه واحد الشهرين هكا ولا 3 شهور، مي المهم راكم عارفين الحاله هذيك الشيء هو هذاك. الوغ هاد النهار هذا سو سون دي فيتمون كوم تو لي جور ماشي شي حاجه مبدله. مي مهم ستيل جديد، كل نوبه كنحاول نبدل الستيل، واخا كاين دائما شي حوايج كيعجبوني دائما كناخذهم، راكم غادي تلاحظوهم وغادي تشوفوهم، مي المهم كنحاول نبدل من الشكلات. الوغ اول حاجه اللي بغيت نجرب هاد النوبه هادي اون شنو كنحاول ندير، كنحاول نجرب جميع لي كاتيجوري اللي عندهم كوم سا باش تكونوا عارفين كل حاجه كيفاش دايره. الوغ الاول هما هاد لي شارب، دونك خديت دي زيشارب ولا دي شارب. الوغ هذا ديجا بالنسبه لي برودوي كاملين غادي نخليهم لكم في لي لين ديالهم في لابار دانفو. شنو اخر لو كود برومو حتى هو غادي يكون في لابار دانفو كوم سا حيت عارفه راسي كنبدا لا فيديو كنهضر كنسى داكشي كامل. الوغ هذه هي لي شارب الاولى، فيها دو روز، فوالا دو روز دو بلون دو بيج، ميم كلها هكا ديغرادي. الوغ هادي بيرسونيلمون جو ماتوندي انه يكون توبها سخون على هكا، مي فوالا ماشي هاد التوب هذا انا اللي كنت كنتسنى ملي شفت التصاور. هذا توبها توب ديال الخيط اللي كنقولوا. لي شارب الثانيه هذه عجبتني بيان سور، ديجا راكم عارفيني كنحماق على لي غري الوغ هادي غري وانتم ديك التوب هكاك سخيخن على عمل ديك لي شارب اللي كنشري من بريمارك، دونك نفس الشكل نتاع لي شارب كنشري من بريمارك. هادي زوينه بزاف، انتم حتى ملي كديرها ديك لو جون اللي ملي كديرها كتسخن لك عنقك وكتعمرو، دونك سا جادور بزاف. انسويت غنجيو لا كاتيجوري اللي وليت كناخذ منها بزاف هما الحوايج ديال السبور ديالهم. جي بوكو ايمي دايوغ واحد ليغينز عندي كحل وفيه واحد لابارتي كتبين لك هكاك ترونسبارون بالفوقاني ديالو زوين، ولبستو ودرت صوره في انستغرام اللي لبستو وكلشي عجباتو، كلشي قال لي ليلى زوين هذاك ليغينز ملي شريتي. الوغ هذاك من زافول، غنخلي لكم التصويره هنايا نتاع انستغرام كم تشوفوها. اي الوغ بيان سور في نفس لا كاتيجوري الى بايبان ان فيت هذا سي ديك تو سامبلومون ديك لي ديباردور اللي كنديرو بهم سبور. غير هو لو بلوس اللي فيه سي كو فيه لا بارتي هنايا بحال اللي عارف بس ديك لي سوتيان دو سبور كاينه فيه انتيغري. اي بيزارمون ما عرفتش نحشي فخو منه، جو بونس راني جو ريوسي التروك او با. فوالا الوغ لو ديباردور قلت لكم كيجي بحال هكا الي غري مشكل تيكون هاد البلاصه هادي واسعه، دونك كتجي من هنايا هكا واسعه كتجي هادو باينين. سي تري جولي بحال كنقول دائما سبور في داركم ولا سبور في الزنقه، المهم الواحد يكون لابس حاجه زوينه وعاجباه. من بعد الوغ كاين الحوايج اللي قيسهم لكم، هادو ما قيسوش لانكم راكم عارفين شكلهم كيفاش دايرين. من بعد دونك هذا سي ان انسومبل تاع دو سبور فيه ان ليغينز. نقول لكم لا طاي اللي خديت باش لا طاي خديت ام، سورمون الحوايج كاملين خديت ام. دونك هذا سي ان ليغينز داير بحال هكا نوار، ماشي نوار المهم نوار وفيه لي كولور. اجي هنايا فيه هاد لا بوند هادي هكا كحله، وفيه في هاد الرجل هادي غادي يطيح في هاد الرجل هادي في هاد لي بوند هكا. هذا الي تري جولي. المهم هادو بيان سور راكم عارفين كيجيو داكشي سانتري تو بري دو كور، سي نورمال سي لو بوت، ماشي تكوني لابسه شي حاجه واسعه باش غادي ديري سبور. كيجي زوين ملبوس، وهذا الفوقاني ديالو تا هو تري جولي. بيان سور فو افوار لو كور باش يمكن لك تلبسي شي حاجه بحال هكا وتبقى كتشكي عليا. انا بيرسونيلمون هذا غنلبسو منو ان تيشيرت نوار وصافي، مي باش زعما هكاك بوحدو سا جو بوغي با الميتر. بو انسويت هادو اللي غنوريكم دابا جو بونس ديال الدار. بون انا غنلبسهم في الدار سا سي سيور. دونك هذا سي بحال ان بوتي سويت هكا غري بهنايا فيه السيول وفيه كتبقى هاد لابارتي هادي عليا انا ان غري كلير، واجي هنايا لو كول الي ان بتي بو فون، المهم سي دو غري فونسي. وهادي ان فيت دايرينها افيك ان شورت وماشي بالسروال، دونك هادي كتجي سوبر
كتجي سوبر جولي. هو داب فيها الخيط من هنايا دونك انا جي بوكو ايمي. من بعد المهم في اطار السبور وداكشي ديال الدار جاب الله. هذا سي ان سويت نوار. الوغ ان فيت هاد لي سويت غنوريكم هادو واحد دو سويت اللي غادي يجيو من بعد. سي خاصكم سي لو جون اللي كيتلبسوا مع السروال اللي خاصو يكون تاي اوت، لان ملي غادي يجيو غادي تشوفوهم. ها هو دا لو سويت كامل واصل حد لهنا، شتيو فريمون راه سي جوست تحت من هكا. دونك يا اما غادي تلبسوا افيك ان ديباردور بحال اللي غيكون طويول والسروال، يا اما سروال تاي اوت ولا اللي ما عندوش مشكل كتبان لهم شويه مكرشي. وانا بعدا ما كنقدش نعدي كلشي، قلت لكم انا بعدا ما كنقدش نعدي كلشي. دونك افيك ان ديباردور وسروال تاي اوت كوم سا. المهم كوم سا يجي ما يجيش معري. هذا سي ان سويت نوار الي تو سامبل ولي زوين فيه. انا جادور من هنايا ان فيت ما فيش الخياطه، بحال اللي قبطو جاو دوزو بالمقص وخلاوه بحال هكا كيجي زوين. لا طاي اللي خديت هذه سي كيل طاي؟ هذا سي دو اس. مي ها هو راكم بحال اللي شفتيوه واسع، ماشي مزير. ما خديتش لو ال. دابا انا صافي في الميطاي ديال الحوايج وليت ملي كناخذ لو اس اي لو ام. لو ميم موديل نفس اللون لا لو ميم موديل ماشي نفس اللون في الحمر. مي هاد النوبه هادي جو سي با واش انا خديت لو ام ولا هي بار فوت صيفطات لي لو ام ولا سي اون اوتر تاي مي بان لي انه واسع على الاخر. مي عاوتاني قلت سي با غراف، لانه هاد الحوايج هادو ملي كيجيو هكا واسعين لوز وداكشي ما كيجيوش خايبين، كيجيو زوينين. او كونطرير دونك هانتوما بحال اللي شفتيو الي روج حتى هو هكاك واسع. سي لو ميم ستيل ان فيت، سي لو ميم موديل كو الاخر. دونك جيتي ايتوني انني خديتهم بجوج، واخا ناس يوقع لي حيت الناس اللي كيسولوني على ليفريزون سا برون كومبيان دو طون. شي نوبات كيصيفطوا لي بدي اتش دونك سا برون 2 à 3 جور. وخلاص انا ملي كيصيفطوا لي هنايا بدي اتش بلجيكا كتشدني الديوانه دونك كنخلص عليهم الديوانه. سينو ملي كيصيفطوا بلا بوست عادي سا برون اونتر 15 جور 20 جور كاع الان موا كاع. مي ديك الساعات ما كتشدهاش الديوانه. اي دونك سي سا ماريف انني كنسى اكزاكتومون ديك لي تروك اللي وصلوني. من بعد مع هذا انا فيت دونك هاد لي سويت هادو بجوج خديت معاه ان بونطالون تا هو سبور مي بحال ديك لي ترينينغ نتاع الدار غلالضين و تاي اوت. سي لو بلوز امبورطون سي كو تاي اوت. هانتوما شوفوا القاعده ديالو طالعه حتى الفوق وجاي ديك الثوب اللي تيكون بحال اللي ماتلاسي، ما عرفتش كنوصفو لكم. مي المهم الثوب هكاك غليظ ومشدود من الرجلين. هذه حاجه مهمه لانه ملي كتكون قصيور ما خاصكش الحوايج يكونوا طوال بزاف لانه سينو كتعكل فيهم. دابا غادي نجيو الحوايج تاع الملبوس اللي يمكن لكم تخرجوا بهم. الوغ هاد الحوايج هادو اللي غنوريكم دابا كاملين قيستهم لكم، غادي تشوفوهم من بعد ان شاء الله في لا فيديو من بعد ملي غنسالي. مي غنوريهم لكم هكا اون بريف ونقول لكم مي ريمارك على كل حاجه. الوغ لو بروميير سي هاد لو سويت هذا كاين خاه ولد عمو بحال اللي كنقولوا بزاغه كري نتاع الصوف. فيه هنايا كابوشون مزيون بهاد لي بتيت بيرل، كميمات بهاد لي بيرل. لو ديفو اللي فيه ولا لانكونفينيون انا خديت فيه لا تاي ام. لانكونفينيون اللي فيه سي كو بور موا الي قصير. بالنسبه لي انا قصير ما قيسوش مع سروال الجين تاع ديجا حيت انا ما كنلبسش سروال تاي اوت بزاف. مي فوالا بور موا انه جاني قصير بحال اللي قلت لكم. ملي غتكون ضعيفه وداك الشيء كلشي هو هذاك يمكن غادي يجي. مي المهم زوين. مي هذا هو البروبليم اللي فيه. جو بونس انه كنت خديت اون تاي بلو غون سا اوريتي ميو. انسيت لو تروك الثاني هذا حمقني تا هو راه كاين في زاغا هذا لو موديل هذا فهاد لا كولور فريمون لا ميم شوز. هذا تا هو سي ان سويت كابوشون مي سي ان فولور. شوفوا اللون ديالو تري جولي تا هو خديت فيه لا تاي ام. هكا تا هو سويت بالكمام. مي حاجه وحده ملي لبستو جافي اونفي انه يكون عندي فيه الجيب ديك تحشي يديك هكاك في الجويبات وديك الشيء. مي هذا الي تري جولي وجا هو في الطوله ليميت واخده لا تاي ام. كود كور مثلا كاين كود كور اكثر منه مي هذا كود كور. سي هذا لو بو هذا جي ادوري. هذا غنخليكم حتى تشوفوه ملبوس مي تو سامبلومون صوف سخيخن بهاد لي بونبون اللي فيه. سي تري جولي واعر بزاف.
اخر حاجه اللي غادي نساليو عليها لا فيديو دابا هو هذا سي ان كو دو كور جي ادوري مع صريو الكحل. دي بتي ديك لي موكاسان ولا المهم شكون حتى شنو نقول ديك لي بوت في رجليك وصروال الكحل يكون قصير وهو قلعتي لبستو جا واعر جي بوكو ايمي. الوغ هذا نوار حتى هو بحال ديك لي تيسيون تاع لو سويت لي بيرل في هاد لابارتي هادي كامله هنايا في الكم كامل. واجي اللي مزيون فيه سي كو فيه هنايا بحال هكاك اون بتيت شوميز. وبالنسبه للناس اللي دايرين الحجاب فريمون هذا طويول. الوغ هاد الجوج هذا وهذا طويولين مزيان من اللور. فوالا المهم فيهم ديك لو تروك تاع لا شوميز توب انا سا جي ادوري. دونك هذه هي لا فيديو ديالنا نتاع زافول خفيفه ظريفه. بحال اللي قلت لكم لي زارتيكل اللي ديالهم غادي تلقاوهم في لاباغ دانفو. كاين ان كود برومو اللي هو غتلقاوه في لاباغ دانفو. دابا ما بقيتش عاقله عليه. ودابا ملي غنسالي الهضره غادي نوريكم اون بيتيت سيكونس هاد الحوايج هادو مقيساهم. جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجباتكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وواحد الحاجه واحده اخرى هاد المكياج يا اما غادي تكونوا شفتيوه يا اما غادي تشوفوه من بعد. مي انا جي ادوري المكياج اللي درت هاد النهار. دونك فيلميت لكم الحجبان المكياج سي دو فيديو سيباري سوا افون سوا ابري. المهم سيروا قلبوا عليهم. خليكم مع لا سويت.